نستهل نشرتنا بهذا الخبر، حيث قام العاهل المغربي الملك محمد السادس بعد ظهر اليوم بزيارة المركز الاستشفائي الجامعي محمد السادس بمراكش وتفقد الحالة الصحية للمصابين ضحايا الزلزال الأليم الذي وقع يوم الجمعة 8 شتنبر وخلف خسائر بشرية ومادية هامة في العديد من جهات المملكة. وقام الملك محمد السادس بزيارة مصلحتي الإنعاش واستشفاء ضحايا الزلزال، حيث استفسر عن الحالة الصحية للأشخاص المصابين وكذا عن الخدمات الصحية المقدمة لهم من طرف الفرق الطبية المعبأة. وقد تم استقبال حوالي 2171 مصابا بمختلف المراكز الاستشفائية بجهة مراكش آسفي، من بينهم 484 مصابا بإصابات بليغة و1570 بإصابات خفيفة، فيما لا يزال 248 شخصا بالمستشفيات لتلقي العلاج. وبهذه المناسبة تفضل الملك محمد السادس فتبرع بالدم كما شاهدنا في الصور، وهي التفاتة كريمة تجسد العناية الملكية السامية وتعبر عن تضامن ملك البلاد الكامل وعطفه على الضحايا والعائلات المكلومة.